السلام عليكم. أنا إبراهيم سكر، مصري وعايش في فنلندا بقالي حوالي 3 سنين دلوقتي. إيه الفكرة من سكريات؟ هقول لكم بس كمان شوية. الأول أنا حابب أديكم فكرة عن فنلندا كبلد بصفة عامة. فنلندا بتقع في شمال أوروبا، على شمالها السويد والنرويج وعلى يمينها روسيا. مساحتها حوالي تلت مساحة مصر، بس 70% من مساحتها غابات وفيها ما يقرب من 200 ألف بحيرة طبيعية. عدد سكانها حوالي 5.5 مليون نسمة وبيتكلموا اللغة الفنلندية. الاقتصاد الفنلندي مش قوي قوي وقايم على الصناعات التقيلة وصناعة السفن. عندهم شركة كبيرة بتعمل أسانسيرات وسلالم كهرباء وبتصدرها لدول العالم، ومتميزين في الصناعات الورقية والمناديل وورق التواليت، ومتميزين جدا برضه في صناعة البرمجيات. فنلندا كبلد قديمة قوي بس كانت محتلة معظم الوقت. الإمبراطورية السويدية احتلتها حوالي 550 سنة، وبعد كده الإمبراطورية الروسية احتلتها حوالي 100 سنة. أخدوا استقلالهم من روسيا سنة 1917، يعني السنة دي في ديسمبر هيحتفلوا إن هم بقالهم 100 سنة بس بعد ما أخدوا الاستقلال قامت حرب أهلية قعدت حوالي 6 شهور. بس بعد كده قعدوا مع بعض واتفقوا إن هم يبنوا فنلندا الحديثة. التعليم الفنلندي متميز جدا ويعتبر رقم واحد على العالم، وهم فخورين جدا بحاجة زي كده، لأن في دول كتير بتيجي تشوف الأساليب اللي هم بيطبقوها في التعليم. مصر وفنلندا البلدين متضادتين في كل حاجة تقريبا. يعني مصر بلد زحمة عربيات كتير ما شاء الله 90 مليون، فنلندا بلد فاضية. مصر بلد دوشة صاحية 24 ساعة تقريبا، فنلندا بلد هادية وبيناموا بدري. احنا كمصريين نحب الهزار جدا وبنهزر في الهزار والجد. الفنلنديين ما بيحبوش الهزار قوي. احنا كمصريين بنتكلم كتير وصوتنا عالي واحنا بنتكلم. الفنلنديين ما بيتكلموش كتير وحتى صوتهم واطي. في مصر ممكن توقف أي حد ما تعرفوش في الشارع وتسأله وتتكلم معاه. في فنلندا لو عملت الكلام ده هيقولوا عليك مجنون. أخدنا في العربي زمان إن التضاد بيبرز المعنى ويوضحه. يعني لو عايز أبرز معنى حاجة معينة بحط قصادها النقيض بتاعها فتبان أكتر. وده فعلا اللي حصل لي لما جيت وعشت في بيئة مختلفة تماما عن البيئة اللي نشأت فيها طول عمري. اكتشفت إن إحنا عندنا مشاكل في السلوك بنعملها وإحنا مش واخدين بالنا منها. ما اكتشفتش الموضوع ده غير لما اتعاملت مع ناس مختلفة تماما في الثقافة والسلوك، فابتديت أحس إن أنا بعمل حاجات غلط. كان ممكن أكتشف الكلام ده بسهولة في مصر، بس إحنا للأسف دوامة الحياة واخدانا وساقية الشغل مش مديانا فرصة نقعد مع نفسنا ونفكر ونشوف إحنا بنعمل إيه صح أو غلط. عايز أقول إن سكريات مش تريقة لا على المصريين ولا على مصر خالص، بالعكس أنا ضد الكلام ده تماما، لأن الكلام ده لا بيقدم ولا بيأخر. كل اللي بنعمله إن إحنا بنقعد نتريق على بعض ونضحك على بعض شوية والموضوع بينتهي. ودي الفكرة من سكريات، إن أنا عايز في كل مرة أتكلم على سلوك معين إحنا بنعمله غلط ومش واخدين بالنا إن هو غلط. مش واخدين بالنا ليه؟ لأن إحنا اتربينا عليه من وإحنا صغيرين وكبر معانا وكلنا بنعمله، فطالما كلنا بنعمله أكيد مش هناخد بالنا إن هو غلط. عايز أحط قواعد عامة للسكريات. أول حاجة بأؤكد تاني إن السكريات مش تريقة لا على المصريين ولا على مصر خالص. تاني حاجة إن لما حد يحكي لك عن تجربة أو موقف حصل له، ما هي إلا تجربة شخصية، ما تاخدهاش قاعدة. يعني لما أقول لك إن فنلندا بلد جميلة وأمان، وأنت أول ما تيجي هنا أول حاجة تحصل لك إن شنطتك تتسرق، أكيد هتقول إن البلد مش أمان. فده بيعتمد على تجربتك أو تجربتي، ما تاخدهاش قاعدة. تالت حاجة التعميم. يعني لما أقولك إحنا كمصريين بنحب نتكلم كتير، دي السمة الغالبة فينا، بس أكيد في ناس ما بتحبش تتكلم كتير. نفس الكلام لما أقولك إن الفنلنديين هادين بطبعهم، أكيد في ناس فيهم مش هادية. رابع حاجة حدي أمثلة في كل مرة حصلت لي أنا شخصيا أو شفتها بعيني، مش هتبقى حاجة أنا سمعتها أو قريتها أو حد حكاها لي علشان يبقى الموضوع موثوق. آخر حاجة عايز أأكد عليها إن التغيير بيجي منك أنت. يعني لو أنت عايز تتغير أنت اللي هتتغير، محدش يقدر يغيرك وأنت ما تقدرش تغير غيرك. ابن سيدنا نوح مات كافر ووالده كان نبي، فمحدش يقدر يغيرك. أنت اللي لازم تاخد قرار التغيير، بس قبل ما تاخد القرار محتاج تبقى عارف أنت عايز تتغير في إيه. فده اللي أنا حابب أتكلم فيه، الحاجات الغلط اللي إحنا بنعملها ومش واخدين بالنا منها. فربنا يوفقنا إن شاء الله، وأتمنى إن أنا أقدر أفيد الناس على قد ما أقدر. موضوع المرة الجاية، هل الهجرة هي الحل ولا لأ؟ أشوفكم المرة الجاية. سلام. لو عجبك الفيديو اعمل شير
ولو ما عجبكش يا ريت تقول لي ما عجبكش ليه.